تشوهيناش، حيدي الفيديو، ما تشوهيناش. شنو داكشي بيديك؟ التليفون وحيدي. ماشي داكشي بيديك المرض ما هذا. تصورينيش. ما انا تنصورش انايا، ما تصورينيش. تنصورش والله حتى خصني نشوهك انت صراحة مع الناس في اليوتيوب. ناري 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 ناري. لماذا ما كتصور؟ اخويا راني حمقى شويه، انا عاوتاني الحوت. ديما الحوت، حاكم معروف بالحوت، وغنبقى ناكل الحوت حتى نموت. مزيانه. الحوت الحوت الحوت. خلينا عليك الحوت. السلام عليكم. بعدا الخوت سمحوا لنا داخلين. خوتي انا كنشوف. وحاكم ديما هكا المش مع الفار. انت لاله سويله، انت poisson vivant. مرحبا لاله، مرحبا سيدي. دابا bonjour messieurs dames. دابا تيتبعوك القطيطات باش تكون غادي في الزنقه. كيشموا فيا الريحه، قال لك في ريحة العرق الحوت. ديالي. وفين الخوت؟ كي دايرين؟ هانيين؟ لاباس عليكم؟ نتمنى من الله تكونوا بخير وعلى خير، ولا لا يخطيكم علينا، وشكرا لكم. عرفتي قلبي تيضرني. وكاينه ما عرف مالها اخوتي، والله الا فقت من الخوت. دخلات مشات جابت نضاضره. لا، ما نفقت، ما نفقت. وريهم وري. النضاضر، وريهم. قولوا لي واش جاو لي زوينين نضرت الشوف. ديال عادو عاد صوباتهم الخوت. البنات. هاي على التبوك يا سعاد. لوني زوينين. والله يتاج انا اللي عزلت لك اللون ولا لا؟ انا كنت عازله، ما قلت لك واش زوينة، كنت عازله. لا، صيفطتي لي جوج تصويرات. جوج تصويرات قلت شنو لي. قلتي لي؟ قلت لك شكون اللي حسن، قلت شنو لي قلت هذا. لك؟ ايوا هاد والله وباس، والله الا باس. لا زعما ماشي عزلتيهم. انا تتعجبني ما كترضاش. عازلاهم زعما انا انت ايه. المهم الخوت كي جيتكم، شكرا الناس اللي قالوا لي كاين اخي حاكم ووجدوها، كاين الجديد، كاين الجديد، والله الا كاين الجديد، وغادي نعذب لك المشاعر اسيدي. تعذب ليا؟ مالك اخويا؟ اش بيني وبينك؟ علاش تعذب ليا المشاعر؟ اش غادي بيني وبينك؟ ننتقم منك. اش بيني وبينك اخويا؟ ما تعذبني ما نعذبك. لا لا يخطيك عليا. لا، لا، نعذبك يا قرة المشاعر. عيني، لا لا يخطيك عليا يا قرة عيني. حياني. المهم الخوت، خوكم حاكم كما العادة غادي يصاوب الحوت. نقلب الكاميرا سير. هاو. هانتوما الخوت، غنقلي هاد المويرنات وهاد الصويرات. انا غادي نصايب بايلا مرحبا بك. الكروفيت، ندير الرز الكروفيت. مرحبا بكم. وقيلا هاد الشطونه نخبيوه، نديرو نسقطرو ونديرو في الثلاجة. تمتي طرا له والو. ما هاي طرا له والو. هاي بعدا عندي هذه العطريه بايلا. ايوا ديري هذا مع الرز يجي زوين. تيجي نقيلك واعر. هذا، هذا خاصني نقيلك واقيلا ياك. ضروري. هي كتفشل وانت هاد المراة. ما نعرفش نقي الحوت انايا. إيه، وانت لا الصالحة لا. قول ميمه البنات بحالي. ها مالك تنهضر؟ مالك انت؟ شنو قلتي؟ والو راه والو، ما لا قلت عاودي شنو قلتي؟ ما قلت والو، قلت راه حاكم تينقي الحوت واحد. انا والله ما تنعرف نقي، اقسم بالله ما عمري نقيت الكروفيطه حاكم. دوزيت نقي ودوزيت تقلي. ما تنعرفش. ما بقيتش نعاونك من اليوم، سمعتك بودني. لا ضحكت ضحكت. لا لا، هادشي ما فيهش. عافاك عافاك، نبوس لك يدي، والله ما تنعرف نقي الكروفيط. ولكن على جال الفريخ غنى قال لي الله يسامح. ياك سمعتي؟ ها هو كما كتشوفوا فريخات. نصاوب هاد الكريفطات هادو ديرهم مع شوفوا الخوت، الشتا مع الشتا، شوفوا السقف بدات إيه. تخرج فيه ديك إيه. الكحوله. واش عندك؟ راه هما الفريخات الخوت، راه هما. شي لا عطا الله، شي لا عطا الله. تيقول لنا علاش دايرين في الكوزينة الخوت؟ باش كوزينه سخونة باش ما يمرضوش مساكن الفريخات. شكون اللي راه قالها؟ شكون اللي قالها؟ اللور راه هما شكون اللي دافعين قالها؟ وما تيطيح لا شكون شي اللي واحد قالها؟ كان قالها شي مرة. لا خويا، حيت لا حطيتهم برا يضربهم البرد ويموتوا لي. وانا عينيا هما الفراخ، عندي هاد الكنار وعندي واحد النوع تيقولوا له السمريز، السمريز زوين، وانت هو تيضرب تيقولوا له الكوكوط، من كيبقى يصفر سبحان الله بحال الكوكوط. لاحظتيها؟ كيدير ما لاحظتيها؟ هادو هو وليداتي. حاكم تينقي الكروفيط. ها انتم الخوت. انا نديرو مع الروز، انا ناكل الروز، هو ينقي لي الحوت. ضروري الحوت. حاكم الحوت. ضروري. حتى وليداتي كيبغيو الميرنا والصورة، انا عارف. تهلا فيهم. الله يخليهم لك. آمين. خليهم لينا يا رب. امين امين. يلا الخوت خليكم معنا دابا نشاركوا معاكم ياك. ضروري. خوت بغيت نسولكم هات علاش تنحس انايا تيضرني بحال قلبي، بحال فهمتوا؟ إيه البرد، إيه البرد. بحال فهمتي، بحال هكا، بحال شدني، بحال الكريط، بحال معصبة. شنو قلت لك دابا انا ملي قلتي هادي؟ قلتي قري القران زيدي واستغفري مولاك واجي نصورو ونضحك. يلا سيري دابا. علاش يشدني؟ والساعة ولا راه الانسان ياك حالو. طرا لك انت. وسبحان مبدل الاحوال، راه الانسان حالو واحوال. دابا تنحس براسي معصبة، بحال معصبة وقلبي انايا تيضرني هنايا. ماشي مشكل، ماشي مشكل، الساعة ولا. ايوا انا نتوما معانا، خليكم معانا ما تزابيوش. الله على راحة الله. ها انتم الخوت، حاكم باش تيجي بالحوت، تنعرف راسي غنرتاح انايا. وبلاتي نعطيو ولكن غنطيب المعلومة. بايله. سكينة. شنو اللي كيحمقك في الطحين اللون ديالو؟ انتم شوفوا داير فيه هنايا العطريه. قول لهم شنو داير فيه. انتم العيالات، خوتي خوالاتي، طحين داك السبيسيال الصفر الفينو. الفينو حطوه في طبسيل. ديروا فيه معلقه صغيرة د الملحة، التحميره، الكمون والبزار، و mélanger وه مزيان. الحوت ما ديروش فيه الملحة، ما ديروا فيه لا ملحة لا والو، غسلوه صافي، غسلوه سقطروه وديروا بحال هاد الطريقة. وشوفوا لي الصويرات كي كيجيو. شوفوا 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 الحوت كي تيجي دابي يا الخوت. شوف ما تنبخلوش. والناس اللي ما تتبغيش ليقام ما ديري الملحة في الفينو. ماشي مشكل، كله والذوق ديالو. ها انتم ها هو حيد، ها انتم راه عاد، والزيت تكون سخونة، تكون طايبه. نتوما شوفوا لي، ها شوفوا لي الصويرات، ها ماشي ديال les snacks، دخلنا عليكم بالله. طيب ها انتم وبزاف كانوا قال لك كنا تنقليو بال four رطب، وباش شفنا حاكم هذا ولاو بزاف ولاو تيقليو بالفينو. لاحظت دابا اختي ولا تحطي لراجلك هاد الحوي ماشي مشكل، تحطي له هاد الحوت هكا ما يقولكش الله يرضي عليك. يرضي عليك اختي. بغيتي دير رضا اختي العزيزة ديري هاد الطريقة. وانت تحماقي عليه. شوفوا شوفوا كي تيجي مقلي واعر صراحة. فانا غادي نطيب البنات هنايا، هو نقى لي حاكم الكروفيت. انا هي الفلفله غادي ندير نص نص، ماشي غندير الفلفله كلها، غنديرو بالروز وندير حتى جلبانه حتى هي. غادي ندير بايله انا بالروز حيت شوية ما تناكلش بزاف انا الحوت مقلي، حتى يعجبني في هكا في بايله بسطيله. وليداتي كيبغيوها. لا انا بحال اللي ضربني الراس، انا ماشي ما تنبغيش، انا بحال اللي كليتو بزاف. شي مرا الميرنا وراه كان با تيبيع الحوت، انا باش كنت صغيرة كانت عندي الخوت شي 4 سنين كان با تيبيع كاسكروت. شوف غنقول لكم واحد الكلمة، كنت ناكلو بزاف الحوت. اللي بغى يدير شي projet اقسم بالله تنخدم معاه راجل ونخدمو ونصورو الفلوس. لا لا ان شاء الله دابا يسهل علينا ونديرو لراسنا، نديرو مشروعنا لراسنا. بغيت زعما ما حد دابا الاول البداية نبدا انا وشي واحد خصيه نديرو شي سناك. تيقول لك غنقول لك انا واخا كاين اللي يبغيني كاين اللي ما يبغينيش، تيقول لك وجه المشروك ما تيتغسلش بنادم، فهمتي؟ كاين اللي فهمتي تتبقى تيوقعوا نقاشات، تيوقعوا اي حاجة. انا انا تنقول المشروع يديروا شي واحد بوحدو، اي مشروع يديروا انسان بوحدو، الا لا كان شي واحد تيق فهمتي يتيق فيك فهمتي وما يكونش معاك. اما يكون انت وياه خدامين في المحل ما غاديش تفاهموا، يوقع نقاش. اما يكون هو فهمتي غير مولك ويعرف ياخذ ايه الربح ديالو. فهمتيني ولا ما فهمتينيش؟ وان شاء الله الفيديو ديال غدا سمعوا الخوت، الفيديو ديال غدا المفاجاة اللي وعدناكم بها شنو المفاجاة؟ غادي نوريوها لكم. شنو المفاجاة؟ المفاجاة الكبيرة. لا لا مازال. لا اختي غن partager ها معاهم والله حتى غادي يعرفوها. لا مازال ما تبقاش شوية. قولوا في commentaire اللي غلب. وخصني نكون تنقاد راسي باش نبان حتى انا مع ديك المفاجاة، نبان bombe. خصني نكون يلا اللي عرف المفاجاة يكتبها ليا في commentaire. يا ربي الحمد لله. المهم واحد مفاجاة كبيرة ان شاء الله. ان شاء الله واحد من احلامنا يتحقق. الحمد لله. الحمد لله وبفضلكم وفضل الناس اللي تتبغينا والدعاوي الزوينة ياك حكيم، وفضل والاجتهاد ديالي انا وحكيم كنتقاتلوا. الحمد لله. الحمد لله. ربي كبير شيء. إن يعلم الله في قلوبكم خير يؤتيكم خير. الخوت كونوا ولاد الناس، صدقوا، تعاملوا زوين من القليل ولا الكثير اللي كان راه غادي توصلوا. اقسم بالله واللي مسموم والله لا تفروا. حيدي شوفوا البنات كي جا الحوت والله تا جا خطير واعر. ديروا ديك الطريقة اللي قال لكم حكيم، ها هو الطحين شو كي داير، تيدير فيه الاقامة تيجي خطير. شو دابا ما عاد فين زاد وخلى ليا، قال لي انا لا نقلي الحوت، خلاني دابا انا تنكملو. هذا راه البيض ويلي ويلي تيطرطق، هذا راه البيض ديال الحوت الخوت ما فين زاد هاد حاكم. هذا راه نقولوا له الكافيار البيض ياك. المهم الخوت هنايا هي البصيله عندي، ها هو الكروفيت، هيا هادو ما نديرهمش كاملين، ندير شي ربيع ولا نصيف. المهم انا دابا هنا نطيب هذيك البايله هنايا شنو. المهم الخوت صافي فين زاد هاد الحاكم، خلينا نمشيو للسطح نشوف حاكم الروينه. الخوت عرفتي ما عرفت فين زاد. نوريكم السطيح الشميشه بعدا اليوم. الله شو وفين حاكم؟ ويلي اش كدير؟ ها؟ اش كدير؟ تتكمي؟ يا قلتي لي قطعتي الكار، شنو داكشي في يديك؟ يا قلتي لي قطعتي الكارو. صافي السكينة. شنو داكشي في يديك؟ التليفون واحد دابا شنو داكشي في يديك؟ والو ما كاين والو صافي السكينة. زيد زيد غنشوف. شنو غتشوفي؟ راك شتي شنو باغا تشوف؟ دابا شنو تتفلى ولا شنو؟ كيفاش تنتفلى؟ صافي السكينة حيدي الفيديو. دابا انا ما تنصورش دابا، انا حبست الفيديو دابا. انا شنو هذا؟ صافي اختي، هو صافي. دابا شنو داكشي في يدك دابا؟ قلتي لي قطعتي الكارو، تتشلى عليا دابا، علاه تتبقى تعصب وتتنيرفي؟ قلتي لي قطعتي الكارو، والله تحشومه عليك، تضيع فلوس ولادك وفلوس رزقك في هذا الوسخ، في هذا المرض ما هذا. تصورينيش. ما انا تنصورش انايا، ما تصورينيش. تنصورش والله خصني نشوفك انت صراحة مع الناس اليوتيوب. كاينة، راني الخوت أنا شوفوا وياك هذا، ماشي. شوفوا هذا قال لي قطع الكارو مازال تيكميه. علاش تكمي؟ ما علاش قلتي لي قطعته؟ لا باقي تتكمي، علاش تكذب عليا؟ صافي. لا كذبتي عليا في هذه، تكذب عليا في حاجة اخرى كيما ما كذبت. تشوهيناش، حيدي الفيديو، ما تشوهيناش. خوت شوفوا، قال لي قطع الكارو، اول ادخلي حصلته بحالك تكمي. وادخلي بحالك، ما تبقايش شابحاني، ادخلي بحالك، مشكلة. والله تنشوك في اليوتيوب. خوت قال لي قطعت الكارو، شوفوا عرفتوا دابا انا راه مصدومة في قصني. قال لي قطعت الكارو شحال؟ قال لي انا دابا 6 شهور، قال لي انا قاطع. وشو دابا انا اخر شيء على الله تنصور حصلتو تيكمي. حاكم ماشي تكذب عليا. وبعد. كيما صدمني الخوت، انا ما فهمتي دابا جيتي تيبوس ليا راسي وداكشي، يقول لي سمحي لي انا والله ما سير سير. الله يرحم لك بعد من الناس. الساعة ولله وصافي، الله يسهل، ما نعاود، صافي وصافي. دابا علاش هي قلتي لي قطعتي؟ علاش؟ وصافي الساعة ولا رانا مغير. قال لك انا تتكمي، شحال قلتي تتكمي في النهار؟ تنكمي جوج في النهار، واحد في هاد الوقيته وواحد في وعلاش قلتي لي قطعتو؟ وصافي، راه ما يمكنش. علاش كذبتي عليا؟ علاش تكذب عليا؟ قول لي حقيقة كمي. وما بعدا كنبغيش نشوف. تغير، انا عارف ما تربكش. كتحملينيش ندير هادشي، ولكن صافي راه غير مرة مرة ماشي. الله يهديك السكينه، سمحي لي وانا تنطلب منك السماح، الله يسهل. ما كنبقاش تكذب عليا، ما بقاش تكذب عليا. كذب عليك. انا ماشي بقى فيا، بقى فيا الحال حيت تتكذب، ولكن اللي بقى فيا الحال حيت تتكذب عليا، حيت انت مازال تتكذب. وصافي يا سكينه، انا ما عمرني كذبت عليك، الله يهديك. ما وصافي. نعرف لا كذبتي في هذه وقلا تكذب حاجة اخرى. لا لا. بقاش تخبي عليا اي حاجه، قولها ليا، خايبة زوينة اي حاجه. ما ترى والو. كاينه الخوت ولا ما كايناش؟ وانا ما ترى والو، صافي، الله دابا حيت هو يسهل. قطعو من الصيف، ما تيقول لي انا قاطعو. انا وجهي يبان لك راه ما بقيتش كيف وجهو هانتوما راه كان تيبقى ينوض بحال الكنف في هذاك وجهو. الكنف اخوتي راه كان كيجيني واقيلا من التدخين. دابا من قطعته وانا دابا عاوتاني. ها وجهو صفا. المهم تيجيش الحمد معاك لله. داكشي. وسمحوا لينا بزاف، الله يسهل عليكم، ونتمنى من الله تقبلوا انا علينا. نضيب دابا الروز بايله. نتمنى من الله تقبلوا علينا، الله حيت يسهل عليكم. تشدي هياش. انا اختي. قلب الكاميرا ولا؟ ها ولا شنو حاطه هنا عاود؟ ها انتم، ها هو الحوت، حيدتي داك البيض. راه صوت، ها الحوت قليت وسالا. شوفوا كي جا واعر. دابا غادي هو. هذا دابا غادي نصايب هذا. يلا سير، عندك تحرقي لي يعني. بعدا نشعلوا البوطه. هانتوما les couleurs، كاين الصفر، le rouge. تيبوش. الخضر. وريهم وريهم. هانتوما كلشي وريهم. موجود. المقيله اش ندير. هانتوما الخوت، حيد شوية الماء، هانتوما ديروا شوية زيت العود ضروري اختي بالزربه. انا كاع من الروز راه هو فزكتو. هانتوما نديروا شوية الزيت العاديه. ما سكتي ما سكتي، ويلي ويلي ويلي. مع كثر صافي، راه هو هذاك داكشي. الزيت غالي. الزيت غاليه. الزيت غالي. وناري الحاكم، حيد منك داك الجوع. هانتوما. اول حاجة كتلوحي البصيله ياك؟ اياه. وريهم الطريقه، والله حتى شحال من وحده كتقول لك وريني كيف تديري كدير. كلشي في دقه واحده تقطعي. انا دابا نخليها تقلى شي شويه، انا نقطع دابا حتى الفلفله كلشي نقطع. ها انتم من تقطع الفلفله وتبغي تحط كلشي غنصور لك. يلا خليكم معايا. انا الخوت شوفوا لي les couleurs. الرويحه ها. شنو دايرة دابا؟ شنو درتي انا دابا درت تما؟ الفلفله، البصله، جلبانه، هانتوما والكروفيت وبصيله. هانتوما انا دابا غادي ندير قزبر وغنلوح الروز ونمرق. ها هو الروز البنات. دابا هنا كاينه زلافه ديال الروز، ندير جوج زلايف الماء وغادي نسد عليها ونخليها تطيب وتبان ليا ندوق، شوفوا واش ناقصو الطياب. ولكن داكشي باين واعر، وجربوها والله حتى تعجبكم. ديروا واحد معلقه حك مطيشه. المهم درت هنا ملحة، الابزار، شوية تحميره، شوية هذيك العطريه ديال البايله، وتندير حك مطيشه صافي. هو دابا سامحتي ليا. الله يسامحك. يا المهم شنو تقولي للناس؟ المهم خليكم معايا تشوفوا البايله باش تطيب ونوريكم ويدوق معاكم حافي. ها انتم الخوت، البايله ديالي كي جات. ها انتم راه واحد البوله دايرينها في البيت الخوت مظلمه، شوفوا كي دايرة مظلمه، علاش يبان لكم دابا الظلام شي شوية. شوفوا كي جا الروز حبه حبه، حبه حبه، دق دق كي جاني. قول ودق باش نختموا الفيديو نقول لهم. بسم الله. جا كي جات واعرة، دايرة فيها غير الكروفيط، هي راه مازال خصها الحوت. واعرة واعرة والله. ياك؟ الله حار وكاس. صحتك. ايوا ديال الغديوه ديالنا الحوت والروز. وشنو حاكم شنو تقول لهم؟ غنقول لهم تسناونا فيديو الجاي ان شاء الله. السلام عليكم. خصك تجيب لي شي cadeau باش نسامح لك. ان شاء الله.